عارفين باللي بزاف ديال الوظائف غادي يختفوا من هنا ل 2030، اكثر من 800 مليون وظيفة او موظف غادي خصهم يقلبوا على خدمة جديدة من هنا ل 10 سنين الجايه، واكثر من 450 مليون وظيفة حول العالم تختفي وغيقضي على الذكاء الصناعي وال automation. والا سمعتي ولا كنتي خدام شي وظيفة من هاد الوظائف اللي غادي نذكر لك، خصك تمشي تقلب على راسك. اول مجال معنا اليوم هو les agences de voyage، الوكالات ديال الرحلات السياحيه. وثاني واحد معنا اليوم taxi driver، الشيافر ديال الطاكسي. تاما ما غاديش يبقاو من مازال في المغرب، نقول لك يقدروا يبقاو، ولكن برا ما غاديش يبقاو. ال AI دخل الطوموبيلات بلا شيفور، شوية ولاو الرميك تاهما بلا شيفور، الطائرات بدون طيار. وثالث مجال معنا اليوم fast food اولا الوجبات السريعه. يعني الشركات ديال الوجبات السريعة في العالم كتخدم واحد الكم هائل ديال الموظفين، وكيفكروا باش انهم يحيدوا العامل البشري ويدخلوا ما هو كل الالات، لانها كتبقى مرخص وكتخدم اكثر. الالات تقدر تبقى خدامه النهار كامل، ولكن البشر ما يقدرش يقدر يبقى خدام النهار كامل. ورابع حاجة معنا اليوم هما الوظائف الاداريه. يعني ما تبقاش خصك واقف على ورقه، خصك تمشي للقياده ولا تمشي للجماعة ولا تمشي للملحقه ودير demande تماكين وتسنى هذاك يجيب لك ورقة ويعمرها لك ويكاشيها لك ويسينيها لك. لا، هذه هي ما غاتبقاش. غيولي site web، تدخل تعمر les informations، تقلب على ال document اللي باغي تقلب، تعمر les informations، كت imprimer. وتا دابا المغرب ولا كيدير هذه الخدمة هذه. مثلا بغيتي تخرج الخلوق ديالك، كتدخل لل site عندهم هنايا، كتكتب تعمر ال formulaire ديالك، العيبات طن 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 طن، صافي، كيجيك في الاخر الثمن كيوصلهم لك للدار. ما تنساوش ليا واحد j'aime، like، partage، commentaire، share it with your friends. See you in the next video and peace.